صباح النور والياسمين على كل حبايب قلبي اللي بيشوفوني. صباح يوم جديد علينا، صباح يوم الجمعة. الدعوة دي من نصيبكم. اللهم فرح كل القلوب وشيل عنهم كل لوم. اللهم اشف مرضاهم وفك كرباهم وريح بالهم يا رب العالمين. نبدأ يومنا بقى وما ننساش الصلاة على النبي في يوم الجمعة، نصلي على النبي كتير يا حلوين. أول حاجة النهاردة الشمس حلوة أوي النهاردة، قمت مطلعة كل الفرش بتاع السراير البطاطين والمخدات حطيتها في الشمس، وكمان المشايات بتاع الأرضية حطيتها في الشمس كده عشان تشمس. ودخلت بقى على أوضة الأنتريه عندي، قمت منفضاها كده تنفيضة بسيطة، شلت بقى الخداديات اللي على الأنتريه، وده المنظر اللي بيبقى تحتها كل يوم أو كل يومين. يعني كل يوم بنفض برضو تحت المخدات، بس المفارق اللي هي بين المخدة والمخدة بتنزل بقى أي حاجة تحت المخدات بتستخبى كده، بس أنا على طول إيدي فيها. بعد كده بعد التنفيض برش كده معطر على الأنتريه على الكنب كده، وبعمل بإيدي اللي هو ايه المعطر يلزق في الكنبة كده، فبيدي ريحة حلوة. ساعات بعمل بسحب معطر كده بالسرنجة وبضغطها في قلب المخدات أو في قلب ظهر الكنبة، فدي بتخلي الكنبة ريحتها حلوة لمدى طويل يعني. والفكرة دي شفتها في فيديو قبل كده. بعد كده كنست بقى أوضة الانتريه، كنسة بسيطة ومسحت السيراميك اللي باين. بعد كده دخلت المطبخ علشان اغسل هدوم، فافتكرت ان انا لازم انضف الغسالة. كنت كنت عاملة حسابي من يومين كده اللي انا اعمل لها دورة تنظيف، فبعمل لها دورة تنظيف بالخل، بملاها مية وبحط فيها خل يجي كوباية كده، بشغلها يجي 6 دقايق كده، وبعد على الاقل دقايق في النظام، فبحط فيها الخل وهي بتصرف بقى، بعمل الصرف بتاعه وبتصرف. بعد كده بغسل عادي، وبغسل الفلاتر اللي هي في الجنب دي بتخلي الغسالة عمرها يطول، وكمان بتغسل حلو وما تخليش الهدوم ريحتها وحشة بعد كده او بتكمكم. النهاردة بقى الجمعة فلازم نعمل محشي، مش لازم يعني، بس انا بقالي كتير عايزة اعمل محشي، قلت هعمل يوم الجمعة بقى، بيبقى يوم العالمي بتاع المحشي. مش عارفة ايه علاقة المحشي بيوم الجمعة، متهيألي علشان بيبقى يوم اجازة وكده، بس النهاردة قلت انا هعمل محشي بقى. فعملت محشي بقى كرنب ومحشي، كنت جايبة لفت علشان احدقه. واخدت الورق بتاعه. انا اول مرة في حياتي اعمل ورق لفت محشي بجد، على طول باكل الكرنب، بس اول مرة، بس طلع حلو قوي. وعايزة اقول لكم وانا بحشي الكهرباء كانت قطعة، انا كنت بتسلى في الحاشية كده لحد لما تيجي، واول لما جت الكهرباء دخلت بقى عشان اسوي الاكل. والله العظيم انا اول مرة اعمل الفراخ بالطريقة دي. انا على طول بتبلها بالبصلة وبالتوابل، وبعدين اشوحها وانزل عليها المية المغلية. اول مرة اعمل شوربة اللي هي مية بتغلي وفيها التوابل والحاجات، وانزل فيها الفراخ. والحلة تانية دي بغلي فيها مية عشان اعمل فيها شوربة اللي احنا هنسقي بيها المحشي بتاعنا. هي مية بتغلي عادي، وبحط فيها توابل من بتاع المحشي بتيجي من عند العطار، والتوابل دي حطها في الصلصة بتاع المحشي، وبحط فيها بقى الحاجات اللي هي زي ورق الشجر او حبان او مستكة اللي هي بتتحط في الشوربة دي، ومعاها مرقة اللي هي ماجي، وبس كده. وبنشوف الحدق بتاعنا ايه، بنحدقها على حسب ايه ما احنا عايزين، وبنحط يجي معلقتين سمنة بلدي في قلب الشوربة وهي سخنة كده، وبيسيحوا فيها. وبنشوف الحدق بتاعنا اهم حاجة قبل ما ننزل بالشوربة على المحشي. لو الملح زيادة نحط شوية مية، لو الملح قليل بنزود شوية ملح صغيرين. بجد شوية الشوربة اللي انا بعملهم دول اللي بسقي بيهم المحشي بيخلوا المحشي في حتة تانية، تحفة تحفة. والتوابل بقى، ولو عايزة حبة شطة ممكن تحطي فيها حبة شطة لو عايزاها حامي شوية، بتخلي المحشي احلى من شوربة الفراخ والبط واللحمة والكلام ده. لا الشوربة دي جميلة جميلة. سقيت بيها الحلة الكبيرة اللي هي فيها المحشي الورق الكرنب والورق اللفت. الحلة الكبيرة دي هحط على وش المحشي من فوق غطا حلة اصغر من الحلة اللي هما فيها، او طبق ما يكونش ازاز او بلاستيك او اي، يكون المهم يعني يكون ألمونيا او ستانلس. انا المية كانت زيادة، كنت حاساها زيادة كده، بس لما صفيتها شوية اتظبطت والمحشي طلع معايا مظبوط. يعني الحبة اللي انا صفيتهم من الحلة دول اللي ممكن كانوا يعمل مشكلة وهيخلوهم معجنين. بقية الشوربة بقى حطيتها في الحلة التانية اللي هي الفلفل والبتنجان، وولعت عليهم النار يستوون بقى براحتهم. وانا واقفة في المطبخ كده قلت اشغل الغسالة على دور غسيل،
خلصنا بقى كل حاجة في المطبخ بتاعنا، وروقت ترويقة سريعة كده وطلعت بقى عشان احمل البنوتات بتوعي. ما صدقت اللي النور جه. جهزت بقى لبس المكة، وكمان جهزت لبس الليان الصغنن بتاعي. بتستخدمي ايه للصغنن بتاعك؟ ممكن يجيله سؤال زي ده. انا بستخدم منتجات نونو حلوة قوي، البرفان والزيت والشامبو والبلسم والحاجات دي حلوة قوي، شركة نونو. مكوكة قلب ماما اخدت الشاور بتاعها بعد عذاب بجد، مش عايزة تطلع من تحت المية السخنة، مستحلياه. سرحتها بقى وحطيت لها التوكة الكيوت دي. خلصت لها بقى وعملت لاختها برضو زي ما عملت لها، لبستها وسرحتها وهما الاتنين ناموا بقى. الجردل ده بتاع المية اللي انا بخزن فيها المية، بس بقالي كتير ما خزنتش مية عشان المية ما قطعتش بقالها كتير، فكان ده المنظر بتاعه. فغسلته غسلة حلوة كده ومليته على اخره، وقلت بقى طالما النور بيقطع كتير فهخزن فيه مية للظروف اللي زي دي. المحشي بتاعنا استوى اهو وخلص، وكمان المحشي بتنجان والفلفل ده علشان ابو مكة الغالي بيحب المحشي الفلفل والمحشي بتنجان. يلا بينا نجهز صينية العشاء بتاعنا. شفتوا المحشي سخن بقى بيدفي، الواحد عايز ياكل كل يوم محشي سخن كده بجد، بيدفي كده، بيدفي القلب تحس ان انت بتاكلي بطاطين كده. بجد انا بحب اليوم اللي انا بعمل فيه محشي او بشاميل او مكرونه وكبده او مكرونه وكفته او مكرونه وبانيه. يعني لما بيفيد من النوم بتعشى من النوم بالليل، اصل انا بجوع بالليل، جوع اخر الليل ده معايا حكايه بالذات في الشتاء. فيديو نص الفرخه بتاعنا انا قالتها، كنت عايزه احمرها تحت الشوايه في الفرن، بس قلت مش مستاهله بقى. فكنا جعانين وعايزين ناكل بسرعه علشان ندفى بسرعه. نعمل بقى الشوربه بتاعنا، نغرف الشوربه بتاعنا طبقين سخنين كده بس يا دوبك حطيت الشوربه وحطيت الاكل بقى ورحت علشان ناكل، يا دوبك على طول لقينا الشوربه بارده. فالواحد في الساعه دي عايز ياكل الاكل وهو على النار عشان يدفيه كده. وبس كده يا حبايب قلبي، وده كان يومي وده الروتين بتاع النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم وكان كده خفيف على قلوبكم. ما تنسونوش بقى في اللايك وفي التعليق الحلو منكم. باي باي.